الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نحن في الحلقة الثانية في استعراضنا للربيع العربي في ظل أمة وقرن تونس نموذجا، ووقفتنا الآن مع النظام التونسي الذي يمكن أن نرى هذه اللقطة له في أثناء الثورة، والبوليس التونسي يضرب نساء تونس. فكيف حصل هذا الانقطاع بين جهاز المفترض أنه يحمي أمن المجتمع إلى مثل هذه الصور؟ ذلك أن هذا الجهاز يعبأ في الكليات العسكرية والأمنية ويعاد تشكيله عقائديا لكي يخرج عدوا ضد أهله. فهل سقط النظام التونسي بالثورة المباركة في تونس؟ أعتقد أنه من التبسيط أن نقول أن الثورة قد أسقطت النظام كاملا، فالحقيقة أن الرأس فقط قد سقط. ويمكن أن نشبه بن علي كما يقول أهل تونس بأمنا الغولة، فذهب الرأس وبقيت أطراف الغولة لا تزال تعمل، بل بأقوى مما كان يعمل الرأس. يمكن اختزال النظام السياسي في تونس بمصطلح الدولة العميقة، وهذه الدولة شهدها كل العرب سواء كانت ممالك أو جمهوريات. والبوعزيزي الحقيقة قتلته الدولة العميقة، لم يقتله بن علي وحده. والبوعزيزي هو آخر الثوار الذين انتصروا على بن علي، وإلا فكم من بوعزيزي قضى في السجن التونسي وقضى في الحدود وغير ذلك مما لحق أهل تونس. يمكننا أن نستعرض وضع النظام في تونس وفي العالم العربي بالشكل التالي. يمكن أن نشبهه بأنه نظام سداسي الأطراف. الأمن أحد هذه وأخطر هذه الأطراف، ثم العسكر الطرف الثاني، ثم السياسة طرف ثالث في هذا النظام أو مرتكز ثالث. ولكن السياسة بين قوسين هي السياسة بالمصطلح الأمني أيضا، لا بالمصطلح الذي يفهمه البشر. ثم المرتكز الثالث وهو الإعلام والسيطرة الإعلامية، ثم المفكرون. ونعتذر للمفكرون بوضع هذا المصطلح هنا، لكن المفكرون المعبؤون لخدمة هذا النظام، وهم السحرة، لعل مصطلح السحرة أفضل من مصطلح المفكرين. الاقتصاديون الذين يستفيدون من هذا النظام ويفيدونه. هذه إذن مرتكزات النظام السياسي، سواء كان الأمر في الجزائر أو في تونس. ماذا يمكن أن نلاحظ في هذا النظام السياسي العربي الذي أخبرنا عنه النبي صلى الله عليه وسلم وأطلق عليه النظام الجبري أو نظام الجبرية، فالذي ولد على أعين الفرنسيين والإنجليز. هذه مرتكزاته. فأحد أهم مرتكزات النظام الجبري أن له رأس، سواء هذا الرأس كان ملك أو رئيس جمهورية أو ما أشبه. ثم ولا بد للرأس من قطع غيار في حال سقوط هذا الرأس، تكون قطعة الغيار جاهزة لاستبداله. وهناك جهاز أمن وعسكر وأحزاب علمانية وعقيدة محددة، إما بعثية أو قومية عروبية أو غير ذلك. المهم أن تكون عقيدة بعيدة عن عقيدة الأمة، وأن يكون هناك أيضا شرائح من المجتمع تتمثل في عوائل أو في قبائل أيضا ضمن هذا النظام. السفارات أيضا هي لها دور كبير في النظام الجبري. السيطرة الاقتصادية التامة على شؤون الحياة. يلاحظ في النظام السياسي العربي أن العلمانيين لهم جزء كبير من تكوين النظام، سواء تسموا بالشيوعيين أو بالبعثيين أو بغير ذلك من الأسماء، لكنهم في الحقيقة هم أحد أهم مكونات النظام السياسي، ويلقون دعم داخلي ودعم خارجي.
والحرية إذا تكلمنا عن الحرية في العالم العربي فهي للعلمانيين حصرا، أما الإسلاميين فهي محرمة عليهم. والحرية في ظل هذه الأنظمة تعني بالضرورة عكس كل المسائل التي تتعلق بالدين، يعني لا يمكن أن يخضع المعنى الديني لمنظومة الحرية المحدودة جدا في النظام العربي الجمهوري أو الملكي، وبالتالي دين الأغلبية لا قيمة له في معادلة النظام السياسي. كذلك نلاحظ أن جهاز الأمن هو المرجع الأساسي للحكم، فهو يتجسس ويعذب ويخرب ويسقط الإسقاط الأمني، الإفساد بكل أنواعه، الإشغال الداخلي الدائم للمجتمع، التحطيم، التوظيف، الاختراق إلى غير ذلك مما يستخدمه جهاز الأمن في إدارة النظام السياسي في العالم العربي. أيضا يلاحظ في النظام السياسي أنه لا بد من شيطنة جهة ما على الدوام، لا بد أن تكون هناك جهة تستقطب المجتمع بعداء يعني معين، ولا بد من رسم هذه المجموعة وهذه الجهة وإعادة تقديمها للمجتمع، واستخدام المفكرين واستخدام الإعلام والأمن لتركيز الضوء على هذه الفئة. ولذا وجدنا من ضمن الأداء الأمني استخدام الاغتيال السياسي لإشغال الناس أو لتجاوز عقبة ما، كما حصل مؤخرا في تونس باغتيال شكري بالعيد. ومن عجائب الأمور أني وأنا أبحث في تاريخ الاغتيال السياسي وقفت على اغتيال وزير الأوقاف المصري عام 1977 في عهد السادات، واتهمت مجموعة بقيادة شكري مصطفى وما كانت تسمى بمجموعة التكفير والهجرة، اتهموا بخطف هذا الوزير وإعدامه، وتم إعدام 5 من هؤلاء على رأسهم شكري مصطفى عام 1978. ويمكننا أن نقف على الاستثمار النهائي لمثل هذا اللعب الذي جرى في مصر في عهد السادات، إذ أنه صبيحة اليوم الذي أعلن فيه وأعطى السادات أمر بإعدام شكري مصطفى وجماعته، كان في تلك اللحظة يركب الطائرة لكي يذهب إلى القدس ويتكلم في الكنيسة الإسرائيلي. ومن عجب أن قائد مجموعة الاختطاف لوزير الأوقاف الشيخ محمد حسين الذهبي رحمه الله في ذلك الوقت أنه كان ضابط شرطة وسمي بين قوسين بأنه هارب، كما أنه قتل شكري بالعيد جاء في لحظة فارقة، ويد الأمن أيضا لا تخفى على التونسيين في اغتياله. أيضا نستذكر اغتيال عمر بن جلون في المغرب عام أيضا 1977 أو 78، وقاتله لم يلقى القبض عليه بل بقي مختفيا في المغرب، ثم سافر بجواز سفره إلى فرنسا وهناك تم اغتياله. هذه الصورة التي ترون هي لشكري مصطفى رحمه الله، وانظروا إلى الصورة أو الإخراج الإعلامي لهذه الشخصية وهذه الرمزية، وذلك لاستثمارها في المجتمع المصري. ونستذكر أيضا اغتيال محمد بوضياف في الجزائر وقاصدي مرباح. فالنتائج الحقيقة الخطيرة التي حصلت خلال السنتين من وجود الدولة العميقة في تونس هي كالتالي: النتيجة الأولى الحفاظ على مرتكزات الدولة والتضحية بكباش فداء. بن علي اتخذ كبش فداء وتم التضحية به، لكن مرتكزات الدولة العميقة لا تزال موجودة. النتيجة الثانية الخطيرة أيضا فسح المجال للقادمين الجدد أو الحكام الجدد، لكنه فسح مشروط ومحدود، يضطر القادمون الجدد أن يخضعوا لقواعد اللعبة التي فرضها غيرهم، وأعني هنا بحزب النهضة، فهو يلعب ضمن قواعد لعبة محددة. هذه النتيجة الخطيرة الأخرى في ظل السنتين. النتيجة الثالثة التي استطاعت مرتكزات الدولة العميقة أن تصل إليها هي صناعة عدو جديد للتونسيين وتسليط الأضواء عليه لاستقطاب المجتمع في اتجاهات محددة. هذا العدو هنا هو السلفية الجهادية في تونس.
قبل سنة لو نشاهد هذا الفيديو فنستمع لحمادي الجبالي رئيس وزراء تونس وهو يتكلم عن يعني السجون وأنه لن يستخدمها كما استخدمها بن علي. هذا ما جاءوا من المريخ، هذا من شعبنا، من مجتمعنا. لابد أن نبحث لماذا. السؤال لا في معالجة النتائج، معالجة الأسباب، وإلا سنفعل كما فعل بن علي. الحل أن نعبئ السجون فنرتاح. هذا الكلام قبل سنة. الآن اليوم خلال هذين اليومين هذه صورة لجريدة الأهرام المصرية وفيها رئيس الوزراء التونسي علي العريض يقول: جماعة أنصار الشريعة غير قانونية ولها علاقة بالإرهاب. علي العريض أحد ضحايا بن علي، يستخدم نفس مصطلحات بمصطلحات بن علي، فسواء كان تعلق يعني مصطلحات هذه الإرهاب أو القانون بين قوسين أو المجتمع الدولي أو السلفية الجهادية. السؤال الأساسي في ظل الدولة العميقة يقول: هل يمكن تحقيق أدنى مستوى من الأهداف التي ثار من أجلها الشعب التونسي في ظل معادلة الدولة العميقة والمعادلة المقفلة التي تمكنت يعني أطراف الدولة العميقة أن تحدثها في تونس؟